انا بعد اللي احنا شفناه في بطوله افريقيا دي، فانا بقترح ان احنا نعملها في العصافره ونعمل بقى احتفاليه الفوز في شارع المعهد الديني او في 45. اكيد هتبقى اشيك من اللي احنا بنشوفه دلوقتي. اهلا بيكم في حلقه جديده من كريبتو. وضع طبيعي جدا ان بطوله افريقيا 2022 تكون بالغرابه دي، لانها اصلا بتدور في بلد اغرب من الخيال، وده باختصار لانها معموله في الكاميرون. الكاميرون هي دوله موجوده في وسط الغرب الافريقي، وطبعا محاطه بشويه دول حواليها زي التشاد ونيجيريا وجمهوريه افريقيا الوسطى، وكمان غينيا الاستوائيه والجابون والكونغو. ومن اغرب الحاجات في الكاميرون انها بيتقال عليها افريقيا الصغيره، وده لان كل حاجه فيها موجوده حرفيا. ثقافات مختلفه تلاقي، تعدد طبقي وعرقي برضه تلاقي، حتى الهضاب والاشجار والغابات برضه تلاقي، في بلد مساحتها بتوصل لاقل من نص مليون كيلومتر مربع، وتلاقي فيها كل حاجه مختلفه عن الثانيه. ولو هنبدا بقى نفصص غرايب الكاميرون دي، فعندك مثلا من اغرب الحاجات هو اسمها. انت تعرف ان الكاميرون اتسمت على الجمبري؟ والله اسمها مبني على الجمبري. في مستكشف برتغالي اسمه فرناندو بو لما وصل للكاميرون لقى نهر هناك اسمه نهر ووري، والمفاجاه انه لقى النهر ده مليان جمبري على طبة عينه. قال لك بس اقفش امه. الجمبري بالبرتغالي اسمه كاماريس، فنسمي البلد دي بلد الجمبري بس بالبرتغالي طبعا. ومع الوقت الاسم بتاعها اتحرف لحد ما وصل لكلمه الكاميرون، وكل ده بسبب الجمبري اللي فيها. كمان انصحك لو انت رحت هناك تاخد معاك فوط كتير، لان الكاميرون تعتبر من اكتر البلاد اللي فيها رطوبه حرفيا. تخيل بلد الدنيا بتشتي فيها طول السنه، مش شتاء بقى زي بتاع اسكندريه كده، لا شتاء من بتاع افريقيا اللي بيقعد طول السنه ده. وده لان الكاميرون قريبه قوي من خط الاستواء، فلو حابب تصيف هناك ما انصحكش ان انت تروح. اما بقى لو خدت مراتك والعيال وسافرت الكاميرون، انصحك ما تروحش خالص ناحيه اي مستنقع او نهر، لانك ممكن تشوف هناك كائن يجيب لك كوابيس بالليل، الا وهو الضفدع الجالوب. ولو انت ما تعرفوش فهو زي ما انت شايف في الصوره كده اكبر ضفدع ممكن تشوفه، لدرجه ان وزنه بيعدي 3 كيلو، يعني الفرخه الشمورطه اصغر منه اصلا. بس عموما هو مش سام ولا مؤذي، واكلته المفضله هو الديدان والنحل وشويه تعابين صغيره كده. هو بس مشكلته انه شكله يخض شويه، وكمان منتشر جدا في الكاميرون لكنه للاسف قرب ينقرض. كمان لما ربنا يكرمك بسفريه هناك ما تشيلش خالص هم ان انت لازم تكون متعلم لغه معينه، اي لغه هناك هيفهموها. تخيل بلد سكانها بيتكلموا اكتر من 1700 لغه، هتتعلم لغه ايه ولا ايه؟ ومع ذلك لو الدنيا زنقت معاك، فاكتر لغتين منتشرين هناك هي اللغه الانجليزيه والفرنسيه، فتقل عليهم هناك وادعيلي. بس في حاجه لازم تخلي بالك منها كويس جدا، ان على قد ما هي بلد تبان جميله وفيها غابات وممكن تعمل فيها مغامرات، الا ان مرض نقص المناعه المكتسبه او مرض الايدز منتشر هناك بغباء، لدرجه ان في 2014 مات اكتر من 34 الف شخص بالمرض ده هناك. فلو فاكر ان الكورونا دي اخطر حاجه ولازم نلبس لها كمامه، ففي الكاميرون هتبقى ماشي وهتخلي بالك حتى وانت بتسلم على الناس، وتاخد بالك من اي حاجه ممكن تسبب لك المرض ده لا قدر الله. واخيرا لو رحت الكاميرون حاول تعامل الافيال اللي هناك معامله محترمه سيكا، لان حاليا في الكاميرون في قانون بيحرم تماما صيد الافيال، ويمنعك حتى ان انت تكون شايل سلاح وتخوف بيه اي فيل معدي. وده لان قبل سنه 2016 كان صيد الافيال شغال هناك على ودنه، لدرجه ان اعداد الافيال ابتدت تقل هناك، وكان الموضوع دخل على انقراض كمان. قال لك لا يا حبيبي، وقف بقى صيد خالص ومحدش يصطاد اي فيل، سيبوا الفيل في حاله. ومن ساعتها اتمنع تماما صيد الافيال في الكاميرون. اما بقى لو هنتكلم عن الكوره، فصحيح منتخبنا جامد وكل حاجه، وان شاء الله نوصل للنهائي، مش عارف ازاي بصراحه، لكن برضو ما ينفعش ان انت تستهين ابدا بمنتخب زي منتخب الكاميرون، لان الكاميرون عموما هي اول منتخب افريقي يقدر يوصل لربع نهائي كاس العالم، والكلام ده كان سنه 1990. حبيبي احنا ما فيش مره عدينا من دور المجموعات في اي كاس عالم رحناه، في المرتين اللي احنا اصلا رحنا فيهم كاس العالم، وهم لحد دلوقتي وصلوا كاس العالم 5 مرات. فاتمنى ان احنا ما نقابلهمش اصلا ونوصل للنهائي. بس في نهايه الحلقه يا صديقي عايز اقول لك ان كل بلد فيها الحلو وفيها الوحش، ومش هتلاقي بلد ابدا تكون قطعه من الجنه، ولا هتلاقي بلد كلها جحيم. ونتمنى والله ان منتخبنا يكسب وياخد البطوله، وربنا يستر. سلام.